مرحبا بكم في ال chaîne YouTube نتاعي. اليوم باش نوريكم produit تحفون على الاخر، très classe، سومو ماهوش غالي جمله. السوم نتاعو 7,5 dollars. produit هذا عبارة على briquet style Zippo والكل. briquet هذا électronique، ما تستحقش باش تحط فيها l'alcool ولا حاجة كيما هكايا. briquet électronique كيما قلنا، تنجم تشارجيها وتستعملها. donc نبداو نحلو ال paquet نتاعنا. donc كيما تشوفوا ال paquet حاجة مزيانه على الاخر. ال briquet ال couleur نتاعها بصراحة طيارة ياسر. شوفوا ال couleur نتاعها في ال violet والازرق اللي يتبدل شويه، فهمتني؟ donc style نتاعها ياسر classe، حلوة ياسر، فهمتني؟ النوع نتاعها bon، donc جبتها من الصين، يعني نوع مش معروف، اسمها هوز. نجم نحلوها هكا كيما نشوفوا كيفاش تخدم. voilà، un courant électrique، نوضح لكم تصويره. un courant électrique يتعدى entre les deux bornes، تشعل بيه bien sûr اللي يتكيفوا الجماعة هذوما. حاجة مزيانه على الاخر. déjà ال courant في لون ال briquet، معناتها حاجة اللي حلوة ياسر معناتها. وشوفوا تحت في وسط ال paquet نتاعها، نجمو نهزو هذايا، نلقاو un câble USB، voilà، mini câble USB، نجم تستعملو زاد للتليفون كان اللي ما عندوش câble. voilà، هذا كله ب7,5 dollars. نحط لكم ال lien تحت الفيديو منين خديتها. هو ياسر بصراحة أنا شخت عليها ياسر، عجبتني. أنا نزيد نوريكم ال briquet. bon، هكا تتشارج من هنا، donc تتحل من vis، حاجة ياسر مزيانة. وظاهر فيها مازلت ما جربتش est-ce que تشد charge ولا، ووقت اللي نجرب تو نعاود لكم فيديو اخرى. Merci beaucoup خاطر تبعتوا الفيديو نتاعي حتى للاخر. اللي عجبته الفيديو ينجم يعمل abonner لل chaîne نتاعي اللوطه باش تنجموا تشوفوا فيديوهات اخرين جدد. ميرسي.